السلام عليكم تلاميذة أولى علوم بكالوريا. كتتم الدرس تمثيل مبياني للدالة الإعدادية، اللي هو الهدف من هذا الدرس هو رسم منحنى الدالة. نطرق على التمرين لأن هو اف دي اكس كتساوي جذر اكس أس 2 زائد اكس. بالنسبة للسؤال الأول، تحديد مجموعة تعريف الدالة. لأن انطلاقا من الشكل ديال الدالة، عندي الدالة فيها الجذر، يعني الشرط اللي كنعرفو أن داخل الجذر كيكون أكبر أو يساوي صفر. إذا إكس كينتمي لديدا اف تكافئ، قلنا الشرط هو أن داخل الجذر خص يكون أكبر أو يساوي صفر. عندنا ممكن التعامل مع هذه كمعادلة من الدرجة الثانية، نخدمها دلتا، يعني اللي هو بي أس 2 كيساوي بي أس 2 ناقص 4 سي، ونوجد الحلين. ولا ممكن نعمل بإكس، يبقى ليا إكس زائد واحد. لأن إلا غنخدم جوج دالتين، الدالة الأولى اللي هي إكس والدالة الثانية هي إكس زائد واحد، ولا عندي دالة على دالة حدودية على حدودية، باش نستنتج بأن أكبر أو يساوي صفر كنخدم بجدول الإشارة. ندوزو نديرو جدول الإشارة. إذا جدول الإشارة كيتكون من 3 خانات. عندي الدالة الأولى اللي هي إكس زائد واحد، الدالة الثانية هي إكس، هنا الجداء ديال الدالة. بالنسبة للدالة الأولى غتنعدم لينا إلا عوضنا إكس بناقص واحد، والدالة الثانية غتنعدم في صفر. إذا هنا جذر، نفس الشيء هنا جذر، يعني ما عنديش كسر، ممكن ينعدمو بجوج. قبل الجذر كندير عكس إشارة إشارة أنا عندي موجبة، إذا هنا نيجاتيف بوزيتيف بوزيتيف، هنا إشارة نفس الشيء هنا عكس إشارة تكون ناقص ناقص زائد. هنا كندير الجداء، ناقص مع ناقص بلس، ناقص في زائد ناقص، ناقص زائد في زائد بلس. هنا الشرط اللي طلب مني أنه إمتى المتراجحة كتكون موجبة، يعني إشارة إمتى موجبة عندي في هذا المجال. وهذا المجال قلنا حلول المتراجحة عبارة عن مجالات. إذا العناصر اللي كتنتمي، يعني مجموعة دي دو اف من ناقص ما لا نهاية، ناقص واحد، واحد كينتمي، ناقص واحد كينتمي، اتحاد صفر زائد ما لا نهاية. ندوزو السؤال الثاني اللي هو تحديد النهايات عند محدد دي دو اف. إلا نهضر على محدد دي دو اف، هنا عندي 4، ولكن إلا لاحظت معايا العددين كينتميو لمجال التعريف، يعني ممكن نعوض بهم. هنا راه بحال كنهضر على الصورة، إلا غنمشيو نشوفو النهايات ما غاديش يعطيني شي تأويل باش نقولو مقارب ولا فرع شجري، بحال كدير صورة عدد بالدالة اف. إذا نبداو بالنهايات عندما حدد دي اف. نبداو بالسالين، لا ليميت ديال اكس عندما يؤول ناقص واحد ديال اف دو اكس. نمشي نشوف إلا غتعطيني شكل غير محدد، نشوف شي طريقة. ولكن كما قلت لكم راه هنا العدد كينتمي لدي دو اف. بحال غندير الصورة اكس يؤول ناقص واحد، جذر اكس أس 2 زائد اكس. إلا عوضت بناقص واحد، هنا ناقص واحد أس 2 هو واحد، مع ناقص واحد غيعطيني جذر صفر اللي هو صفر. إلا لاحظت معايا لا ليميت عند عدد عطاني عدد، بحال كدير الصورة ديال العدد. بحال قلت لك احسب اف ديال ناقص واحد هي ناقص واحد أس 2 زائد ناقص واحد اللي غتعطيك النتيجة جذر صفر اللي هو صفر. تلاقينا هنا في النهاية، يعني إلا كان العدد كينتمي للضعف راه بحال كدير ليه الصورة، يعني إلا النهاية عندك العدد كتساوي الصورة ديالو. نفس التطبيق بالنسبة لصفر. دابا شفنا لا ليميت عند ناقص واحد، نشوفو لا ليميت
إكس يؤول لصفر ديال اف دو إكس غتساوي لا ليميت إكس يؤول لصفر ديال جذر إكس أس 2 زائد إكس. إلا عوضنا بالصفر أس 2 صفر زائد صفر هي صفر. نفس الطريقة صفر كتنتمي للمجال التعريفي. إلا حسبتي اف دو صفر غتساوي صفر. هنا بهاد الجوج النهايات اللي حسبنا راه مكاينش تأويل هندسي. بحال كنهضر على نقطة أ مثلا دات الأفصول ناقص واحد والصورة ديال ناقص واحد صفر، يعني بحال كنحدد زوج إحداثيات العدد النقطة أ. هنا نفس الشيء صفر صفر يعني اللي هو أصل المعلم. صفر صفر هي أصل المعلم. عندي إكس كيساوي صفر الصورة ديالو هي صفر. ندوزو النهايات عند موان لانفيني و بليس موان لانفيني و بليس لانفيني. لا ليميت ديال اف دي اكس عند موان لانفيني كتساوي لا ليميت ديال اكس يؤول لموان لانفيني. التعبير ديال اف دي اكس هو جذر اكس أس 2 زائد اكس. قلنا اول مرحلة في النهايات هو التعويض. نعوض. الى عوضت موان لانفيني اكس أس 2 بموان لانفيني تعطيني بليس لانفيني. هنا تعطيك موان لانفيني. دونك دخلت في فورم انديتيرميني يعني شكل غير محدد. الا كان عندي شكل غير محدد كنشوف شي طريقة باش نوصل النتيجة يعني لا ليميت. اذا هنا ما كايناش طريقة ديال المرافق. الطريقة الاولى اللي غنفكر فيها هو طريقة التعميل. الى عملت موان لانفيني اكس يؤول موان لانفيني نعمل داخل الجذر نعمل اكبر اسوة اكس أس 2 يبقى لي واحد زائد واحد اكس على اكس أس 2 اللي عملت به. هنا راه اكس أس 2 على اكس أس 2 يعني كنقسم على العدد اللي عملت به. هنا نطبق القاعدة ديال الجذر ا في جذر بي هو جذر ا بي. هي اللي غنطبق هنا يعني غنفرق الجذر. هي لا ليميت ديال موان لانفيني اكس يؤول موان لانفيني جذر اكس أس 2 ضارب جذر واحد زائد اكس على اكس أس 2 هي واحد على اكس. قريت بأن جذر اكس أس 2 إلا غنتخلص من الجذر كنخرج بالقيمة مطلقة. يعني إلا عندي اكس أس 2 داخل الجذر هو القيمة المطلقة يعني نتحول القيمة المطلقة موان لانفيني هي القيمة المطلقة لإكس ضارب واحد زائد واحد على إكس. إلا لاحظت معايا إكس يؤول الأعداد السالبة يعني أن إكس سالب والقيمة المطلقة ديما موجب. يعني باش إلا كان إكس سالب باش يولي موجب غنزيد إشارة ناقص يعني غتعطيني ناقص. إلا كان في موان لانفيني كندير ناقص إكس واحد زائد واحد على إكس. دابا نجي للتعويض. إلا عوضت واحد على لانفيني هاد النتيجة صافي بقى ليا جذر واحد موان لانفيني مع هاد موان غتعطيني بليس لانفيني. هادشي كديرو في الوسخ. اذا النتيجة واحد بليس لانفيني هي بليس لانفيني. اذا لا ليميت في لانفيني عطاني لانفيني يعني ما بقيتش في المقاربات. غندوز الفروع لا نهاية. يقدر يعطيني مقارب مائل ولا فرع شجان على حسب لا ليميت ديال اف دي اكس على اكس. اذا ندوز لا ليميت عند بليس انفيني. لا ليميت بليس انفيني ديال اف دي اكس هي لا ليميت ديال التعبير بليس انفيني جذر اكس أس 2 زائد اكس. كنا المرحلة الأولى في النهايات كدوز هو من التعويض. كنشوف التعويض عطاني شكل غير محدد
الله كنمشي نشوف الطرق باش نتخلص من شكل غير محدد. ولكن هنا الا عوضت هنا، عوضت يبقى تعطيك بليس انفيني. نفس الشيء هنا بليس انفيني زائد بليس انفيني، اذا النتيجة هي بليس لانفيني. نفس الشيء لانفيني تعطيني لانفيني، يعني ما كاينش مقارب. السؤال اللي كيجي من بعد هادو فاش ما كتحصلش على المقاربات هو تحديد الفروع اللانهائية. اذا حسب السؤال الاول لدينا لا ليميت موال لانفيني ديال اف دي اكس كتساوي موال لانفيني. طبعا هنا راه ما عنديش تأويل هندسي. الا قلنا المرحلة اللي كتجي من بعد هو حساب لا ليميت كنحافظ على نفس النهاية موال لانفيني ديال اف دي اكس على اكس. هنا كندخل في الحالة تقدر تعطيك صفر لانفيني ولا عدد. اذا لدينا لا ليميت في موال لانفيني ديال اف دي اكس على اكس كتساوي لا ليميت موال لانفيني ديال جذر اكس أس 2 ناقص زائد اكس على اكس كتساوي اللي غيدخل بالجذر غيدير أس 2. راه متنساش راه اكس يؤول موال لانفيني. اذا هنا نعمل في البسط لا ليميت موال لانفيني اكس ندوز ديريكت لهاد النتيجة هادي اللي شفنا في الاول. هي هنا فاش عملت عطاتني ناقص اكس باش خرج بالقيمة مطلقة بقى واحد زائد واحد على اكس على اكس. اذا هنا اختزل باكس النتيجة تبقى لا ليميت موال لانفيني ديال جذر ناقص ما نساوهاش واحد زائد واحد على اكس. الى عوضتي هنا غتعطيك صفر جذر واحد مع هاد الناقص غتبقى لينا ناقص واحد. اذا هنا تجنبت لانفيني وصفر اللي غيعطيني ما فرعش جميع اتجاه محور الافاصيل ولا اراتب. هنا عطاني عدد ا. اذا المرحله اللي كتجي فاش كتحسب لا ليميت اف دي اكس على اكس كيعطيك العدد ا. دونك حساب لا ليميت اف دي اكس كنحافظ ديما لا ليميت في موال لانفيني كنحسب ناقص ا راه تلاقينا هو ناقص واحد كنعوضو في اكس باش نشوف الوضع ديالو بالنسبه للمقارب ا اكس. اذا لدينا ا هو ناقص واحد مع ديك ناقص لا ليميت اف دي اكس اكس يؤول ناقص مع لا نهاية اف دي اكس ناقص مع الناقص اللي عندي في ناقص واحد غتولي زائد ا هو واحد يعني واحد في اكس هي اكس كتساوي لا ليميت موال لانفيني التعبير ديال اف دي اكس هي اكس أس 2 زائد اكس زائد اكس. هنا الطريقة كاين اللي غيضرب في المرافق وكاين اللي غيعمل اذا الطريقة اللي هنا ممكن تفكر فيها هو التعميل. ولكن الا عملنا تعطينا ناقص واحد راه ديجا حسبناه هنا عملتيه هنا باكس تبقى لك واحد ناقص واحد زائد واحد شكل غير محدد. اذا الطريقة اللي غتجي من بعد هو الضرب في المرافق. عندي المرافق عندي ا زائد ب عندي جذر مربع. اذا نفكر في المطابقة عامة ديال ا أس 2 دابا عندي ا زائد ب خصني نوصل ل ا أس 2 زائد ناقص اللي كنعرفو ناقص ب أس 2 يعني صاحبو المرافق ديالو. باش نوصل لهنا خصني نضرب في ا ناقص ب يعني نضرب في هذا العدد ونقسم عليه. اذا قلنا هنا نضربو في المرافق هي لا ليميت موال لانفيني جذر اكس أس 2 زائد اكس زائد اكس
نضرب في قلنا هو جذر إكس أس 2 زائد إكس ناقص إكس ونقسم على نفس العدد. إذا البسط إذا كتساوي لا ليميت موال انفيني أ زائد ب في أ ناقص ب اللي هي متطابقة عامة جذر إكس أس 2 زائد إكس لكل أس 2 ناقص إكس أس 2 على جذر إكس أس 2 زائد إكس ناقص إكس المقام. أس 2 مع الجذر نتخلص من الجذر إكس أس 2 زائد إكس ناقص إكس أس 2 على المقام إكس أس 2 زائد إكس ناقص إكس. هنا الجذر هنا كنهضر على عدد متقابلين نتخلص من إكس أس 2 لا ليميت موال انفيني إكس على جذر إكس أس 2 زائد إكس ناقص إكس. إلا لاحظت معايا هنا باقي أنا بشكل غير محدد، إذا راه واخا يمكن الضرب في المرافق يمكن عاوتاني تجي المرحلة الثانية اللي هي غتجي هي التعميل، يعني نعمل في المقام بإكس. إذا نعمل موال انفيني عندي البسط إكس نعمل في المقام قلنا موال انفيني إلا خرج إكس غيخرج بالقيمة المطلقة اللي غيولي مواي إكس إكس أس 2 زائد إكس ناقص إكس. نعمل بإكس في المقام لا ليميت موال انفيني عندي إكس نعمل بإكس غيبقى ليا ناقص جذر واحد هنا راه درنا خطأ عملنا بإكس يبقى واحد على إكس واحد زائد واحد على إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد عملنا بإكس غنختزل بعد إكس اللي هو مشترك بين البسط والمقام. النتيجة اللي غتبقى اللي هي لا ليميت في موال لانفيني ديال واحد على ناقص واحد زائد واحد على إكس ناقص واحد. هنا عوضتي يبقى صفر يبقى لينا واحد هنا داخل الجذر واحد مع ناقص ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص واحد على جوج. إذا وصلت العدد ب يعني تجنبت لانفيني وكان لانفيني غنقول فرع شي الجامع. هنا النتيجة هي غنكتب سي دو اف يقبل مقارب مائي. معادلته إيكغيك قلنا كتساوي أ إكس بلس ب. ديجا حسبناه تلاقيناه هو ناقص واحد في اف دي إكس على إكس و بي راه وصلنا ليه دابا اللي هو ناقص واحد على جوج. إيكغيك ناقص في إكس ناقص واحد في إكس هي ناقص إكس زائد ب اللي هي ناقص واحد على جوج بجوار لا ليميت كندرسها في موال لانفيني. إذا ساليت مع التأويل الهندسي في موال لانفيني وصلت يعني وصلت لا ليميت في موال لانفيني تأويل هندسي. دابا غنمشي نشوف لا ليميت في بليس لانفيني. إذا لا ليميت عند بليس لانفيني ديجا تلاقينا في السؤال الأول ديال النهايات بأن لا ليميت في بليس لانفيني ديال اف دي إكس كتساوي بليس لانفيني. قلنا ما عنديش مقارب. المرحلة اللي كتجي من بعد هو حساب لا ليميت
بليس لانفيني. كندرس دابا في بليس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس، يعني نفس المراحل اللي تبعنا قبل. نبداو واحد تحديد النهاية. لدينا لا ليميت بليس انفيني ديال اف دو اكس على اكس كتساوي، نعوض اف دي اكس بالتعبير ديالو بليس انفيني جذر اكس أس 2 زائد اكس على المقام اللي هو اكس. الى عوضتي تعطيك لانفيني على لانفيني، لانفيني على لانفيني راه فورم انديتيرمين، شكل غير محدد. الطريقة هنا باينة، نعمل في البسط باش نختزل بإكس بليس انفيني. هنا تعمل داخل الجذر إكس أس 2 أبقى واحد زائد واحد على إكس. هنا اللي بغيت نوضح أنه إلا غيخرج هنا إكس غيخرج بالقيمة مطلقة، يعني إلا ليميت بليس انفيني غادي يخرج داك إكس أس 2 بالقيمة مطلقة في واحد زائد واحد على إكس على إكس. دابا القيمة مطلقة في بليس لانفيني يعني عدد موجب، إذا القيمة مطلقة غتبقى موجبة لعدد إكس. يمكن نحيد قيمة مطلقة يبقى لنا إكس واحد زائد واحد على إكس. إلا اختزلت بالعددين عوضت تبقى لي النتيجة النهائية هي لا ليميت بليس انفيني ديال جذر واحد زائد واحد على إكس. واحد على إكس صفر، إذا النتيجة تبقى لنا جذر واحد اللي هي واحد. الثاني هنا خرجت في عدد اللي هو أ. قلنا إلا خرجنا في عدد أ، المرحلة اللي غتجي من بعد هو تحديد لا ليميت ديال اف دي اكس ناقص ا اكس. إذا حساب لا ليميت بليس انفيني ديما فاش كندرس النهاية ديال اف دي اكس ناقص ا اكس، و ا قلنا هو واحد. إذا نبدأ لدينا اف دي اكس ناقص ا هو واحد، إذا بقالنا ناقص اكس كتساوي لا ليميت بليس انفيني ديال تعبير اف دي اكس هي اكس أس 2 زائد اكس ناقص اكس. قلنا المرحلة الأولى في النهاية هو التعويض. إلا عوضنا هنا داخل الجذر بليس انفيني بليس انفيني يعني كلشي يعطيك بليس انفيني، بليس انفيني مع هاد الناقص إذا موان انفيني، إذا فورم انديتيرميني. إذا خصني نتخلص من فورم انديتيرميني، هنا إلا عملتيها تعطيك داخل الجذر ها هي واحد، النتيجة ديال هادي واحد، عملتي بإكس يبقى لك واحد ناقص واحد، يعني يبقى لك واحد ناقص واحد في واحد إكس في لانفيني اللي هو شكل غير محدد. صفر في لانفيني قلنا شكل غير محدد. الطريقة الثانية اللي هي نفس الطريقة تبعنا في موال لانفيني هو أنني غنضرب في المرافق. عندي أ هو هذا، عندي بي بيناتهم دابا ناقص، باش نوصل متطابقة عامة من الدرجة الثانية خصني نضرب في أ زائد بي باش نوصل أ أس 2 ناقص بي أس 2. إذا نضرب في المرافق هذه بين قوسين، إذا كتساوي لا ليميت، نحافظ على التعبير اللي عندي اللي هو جذر إكس أس 2 زائد إكس ناقص إكس ضارب المرافق اللي هو كنا عندي ا ناقص بي، خصني هاد العدد هذا نضرب ونقسم عليه اللي هو جذر إكس أس 2 زائد إكس زائد إكس هنا، ونقسم على نفس العدد اللي هو جذر إكس أس 2 زائد إكس زائد إكس. البسط في البسط يعطيني متطابقة عامة اللي هي هادي اللي بغيت نوصل ليها باش نتخلص من جذر. إذا النتيجة هي لا ليميت بليس انفيني جذر البسط في البسط يبقى أ أس 2 اللي هو جذر إكس زائد إكس ناقص بي أس 2 اللي هو إكس على المقام نحافظ عليه كما هو
زائد إكس كتساوي النهاية لا ليميت في بليس انفيني جذر مع استثناء يبقى إكس زائد إكس استثناء زائد إكس ناقص إكس استثناء على المقام اللي هو جذر إكس استثناء زائد إكس زائد إكس. هنا عددا متقابلين يمكن نتخلص منه، إذا لا ليميت بليس انفيني إكس على جذر إكس استثناء زائد إكس زائد إكس. عوضتي هنا جذر بليس انفيني بليس انفيني مقام بليس انفيني، البسط تا هو بليس انفيني، لانفيني على لانفيني شكل غير محدد. اذا الطريقة اللي جاية من بعد هي انك غتعمل باش تختزل بإكس لا ليميت بليس انفيني البسط إكس، نعمل في المقام غيبقى ليا إكس عامل واحد زائد واحد على إكس، قلنا نعملو بإكس استثناء داخل الجذر ونخرج يخرج موجب زائد إكس كتساوي بليس انفيني. قلنا العدد المشترك هو إكس، نعمل به إكس عامل إكس جذر واحد زائد واحد على إكس زائد واحد، نختزل بإكس في البسط والمقام كتساوي إلا عوضنا بقالنا في البسط واحد بليس انفيني ندي واحد جذر واحد زائد واحد على إكس زائد واحد. هنا واحد على إكس صفر، بقى ليا جذر واحد، جذر واحد هو واحد، واحد زائد واحد جوج، إذا النتيجة هي جوج. نفس الشيء وصلت للعدد ب. هنا كنهضر على مقارب مائل كما قلنا تجنبنا الانفيني باش نقولو فرع شجامي. إذا هنا مقارب مائل معادلته إيكغيك كتساوي أ اللي هو واحد إكس أ إكس زائد ب سيدا اف يقبل مقارب مائل معادلته إيكغيك كتساوي أ اللي هو واحد، قلنا واحد في إكس يبقى ليا إكس زائد ب اللي هو واحد على جوج بجوار بليس لانفيني. كما كنقول كنكتب المقاربات بلا لون مغاير باش الا كملت الدراسة ديالها كيبقى ليا اخر سؤال اللي هو رسم استضعاف دغيا كنرجع ليهم، بقاش كنلونهم بلون مغاير كيبانو ليا، كنفضل انكم تكتبوهم بلون مغاير. تنساليت مع المقاربات تأويل ديال النهايات، بقى ليا السؤال اللي كيجي من بعد هو الرتابة ديال اف. باش نحدد الرتابة ديال اف، رابعا رتابة الدالة اف. قلنا باش نحسبو الرتابة ديال اف يعني تغيرات الدالة كننطلقو من مشتقة ديال اف. اف دالة قابلة للاشتقاق على، قلنا العددين اللي ما غينتميوش دابا هو ناقص واحد وصفر، يعني على المجال موان لانفيني دي دو اف بريما يبقى موان لانفيني موان زان انيون زيرو بليس لانفيني. مبقاش دالة المشتقة ديال دالة الجذر هي اف بريم على جوج جذر اف، يعني يبقى لنا المقام ميمكنش نعوض دابا بناقص واحد او صفر. نحسب المشتقة عندي اف بريم دي اكس هي المشتقة ديال التعبير اكس أس 2 زائد اكس بريم. هنا كنهضر على نرجعو القواعد ديال الاشتقاق، مشتقة ديال جذر اف بريم قلنا هي اف بريم على جوج جذر اف،
اف بريم هي الدالة اللي داخل الجذر اللي هي مشتقة ديال اكس أس 2 زائد اكس بريم على جوج في الدالة اللي عندي هي اكس أس 2 زائد اكس. نحاول نبسط البسط. المشتقة ديال جوج اكس أس 2 هي جوج اكس، المشتقة ديال اكس هي واحد على جوج جذر اكس أس 2 زائد اكس. نبدا نناقشو إشارة اف بريم باش نوضعو جدول التغيرات. عندي مهما يكون اكس كينتمي لموال لانفيني ناقص واحد ما كينتميش، قلنا كما قلت لكم كاين في المقام ميمكنش نعوض به، و صفر بليس لانفيني. عندي المقام موجب قطعا، عمرو غيساوي صفر وموجب. اذا إشارة اف بريم لإكس شكون اللي بقى محكم فيها؟ قلنا هذا موجب، هذا المقام موجب، دونك شكون اللي بقى يغير لك الاشاره هو البسط. هي اشاره نكتبها بلا مغاير جوج اكس زائد واحد. اذا نخدم بمتراجحه، نخدم اكبر او يساوي لا اصغر او يساوي بحال بحال. اف بريم غتولي موجبه اكبر او يساوي صفر امتى؟ يعني قلنا هذا البسط هو اللي محكم فيها، يعني جوج اكس زائد واحد اكبر او يساوي صفر. اذا كنقلب على مجهول ديما هو اكس، ندير واحد للطرف الاخر يبقى لي ناقص واحد. اذا اكس اكبر او يساوي ناقص واحد على جوج. كنخدم بمتراجحة لحقاش كنخدم امتى كتنعدم، يعني اف بريم غتساوي صفر. قلنا اف بريم غتساوي صفر الا كان اكس كيساوي واحد على جوج. يعني جبدت امتى كتنعدم، يعني اكس كتساوي واحد على جوج، اف بريم غتساوي صفر، والإشارة غتكون موجبة أكبر أو يساوي صفر إذا كان إكس أكبر أو يساوي ناقص واحد على جوج. إذا نلخص في جدول التغيرات. إذا جدول التغيرات اللي كنجمع فيه المتغير إكس والمشتقة الإشارة ديال المشتقة اف بريم والدالة اف دي إكس. عندي مجال التعريف اللي هو موال لانفيني بليس لانفيني كتنعدم في ناقص واحد وصفر. دابا زدنا ناقص واحد على جوج غيكون هنا. دونك العددين اللي قلنا ما يمكنش نعوضهم في اف بريم. دابا قلنا بان اف بريم غتساوي صفر الا كان اكس كيساوي ناقص واحد على جوج. اذا غنزيدو ناقص واحد على جوج ناقص واحد على جوج، اف بريم غتنعدم هنا. قلنا اف بريم غير معرفة في ناقص واحد وغير معرفة في صفر، وكتنعدم الدالة اف هنا. اذا قلنا الا كان اكس كبر اف بريم دي اكس موجبة تكافي ان اكس اكبر او يساوي واحد ناقص واحد على جوج، عفوا ناقص واحد على جوج. دابا نكتب الاشارات. الاشارة عندي بليس يعني غتكون موجبة الا كان اكس كبر من ناقص واحد على جوج اللي هو موالو هنا المجال، يعني بليس بليس. قبل غيكون العكس نيجاتيف نيجاتيف. الا كانت اف بريم سالبة غتكون تناقصية. هنا ونهضروا عليه من بعد. نجيو لهنا هنا تزايدية. ما تنساوش بان دي د اف ما تنساوش ان دي د اف هو موال لانفيني تا ناقص واحد زيرو بليس لانفيني، يعني بين ناقص واحد وواحد وزيرو ما كيهمنيش. نعم كتبنا ناقص واحد على جوج غير باش تعطيني الاشارة على الجناب ديال ناقص واحد على جوج، اما من بعد انا غنشطب على هادشي لحقاش ما كينتميش لدي د اف.
ديك ناقص واحد على جوج غير عاونتني نجبد الاشارة على اليمين ديالها واليسار. دونك اذا النهايات جدول التغيرات هو هذا. اذا جدول التغيرات هو هذا. قال لي نكتب النهايات لا ليميت موان لانفيني عطاتني بليس لانفيني ناقص واحد صفر هي كتنعل. الثاني هنا صفر عند صفر وبليس لانفيني عطاتني بليس لانفيني. اذا هذا هو جدول التغيرات. يعني واخا يعطيك العدد مثلا ناقص واحد على جوج ما كينتميش للدي دي اف، كتبو وحدد الاشاره لا اليمين ديالو اليسار، من بعد حيد داك المجال ما كينتميش للدي دي اف باش ما غاديش نرسم فيه الداله. اذا التغيرات الداله تناقصيه من موان لانفيني اف تناقصيه من موان لانفيني تناقص واحد وتزايديه من زيرو بليس لانفيني. السؤال اللي كيجي من بعد هو دراسة تقعر الدالة. يعني إذا كنهضر على تقعر الدالة كنهضر على اف سكوند. إذا تقعر الدالة قلنا هو تحديد اف سكوند. قلنا بأن المشتقة اف بريم عطاتني التعبير هذا. قلنا إلا عندي عدد اللهم نحيدو يعني غتساوي اف بريم هي واحد على جوج في جوج اكس زائد واحد على جذر اكس أس 2 زائد اكس. باش الخاصية كتقول بأن اف بريم يخالف صفر كتساوي المشتقة ديال الدالة هي اللي درت حافظت على العدد تم بعد نضرب فيه. إذا اف سكوند دو اكس هي واحد على جوج نحافظ عليه. المشتقة ديال هادي هي اف جي اف على جي هي المشتقة ديال البسط بريم زائد واحد بريم في المقام اللي هو جذر اكس أس 2 زائد اكس ناقص جوج اكس زائد واحد النوبة ديال المقام نعطيه بريم على المقام أس 2 جذر اكس أس 2 زائد اكس كل أس 2. إذا نبدا في الاشتقاق كتساوي واحد على جوج المشتقة ديال جوج اكس زائد واحد غتبقى هي جوج في الجذر اكس أس 2 زائد اكس ناقص هادي غتبقى كما هي جوج اكس زائد واحد ضارب المشتقة ديال هادي راه ديجا حسبناها بلا ما نعاودو نحسبوها هي نيت اف بريم يعني اللي هي جوج اكس زائد واحد فمقام جذر اكس أس 2 زائد اكس. قلنا كلشي على هذا أس 2 يبقى اكس أس 2 زائد اكس. إذا نحاول نوحد المقام. عندي المقام الموحد هو جذر اكس أس 2 زائد اكس نخلي هذا بالجذر ديالي أس 2 إذا الجذر في الجذر غيمشي يبقى لنا جوج يعني هو جذر اكس أس 2 زائد اكس بلا ما من بعد نحيدو أس 2 هذا فهذا يولي أس 2 ناقص جوج اكس زائد واحد لكل أس 2 يعني الضرب على المقام اللي هو جذر اكس أس 2 زائد اكس لكل أس 2 كتساوي واحد على جوج. نهبط هاد المقام لهنا يولي جذر اكس أس 2 زائد اكس ضارب جذر اكس أس 2 زائد اكس لكل أس 2. عندي أس 2 مع الجذر غيتخلص منه يبقى ليا جوج اكس أس 2 زائد اكس نشر هادي اللي هي 4 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد واحد زائد هنا تساوي واحد على جوج
المقام عندي أ أس إن في أ أس إم، قلنا نجمع الأسين غيبقى جذر إكس أس 2 زائد إكس لكل أس 3. نشر هادي هي جوج إكس أس 2 زائد جوج إكس ناقص، نشر دابا 4 إكس أس 2 ناقص 4 إكس ناقص 1. إذا نحاول نبسط، هي 1 على جوج إكس أس جوج إكس أس 2 ناقص 4 إكس أس 2 هي ناقص جوج إكس أس 2، جوج إكس أس 2 ناقص 4 إكس، جوج إكس ناقص 4 إكس باردون هي ناقص جوج إكس ناقص 1 على جذر إكس أس 2 زائد إكس لكل أس 3. ممكن نعمل بهاد ناقص اللي في البسط، هي ناقص 1 على جوج ضارب جوج إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد 1 على المقام اللي هو إكس أس 2 زائد إكس كل أس 3. دابا إلا غنهضر على إشارة هادي لداخل القوسين، ما بيتش ديك الساعة نحيد أس 2 مع الجذر، ما بيتش نتخلص منه لحقاش الجذر ديما موجب، كيبان ليا ديما موجب. الا تخلصتي منه يعطيك اكس اس 2 زائد اكس، يعني عاد تعمل باكس ودرس الاشارات على حساب الجدول وترجع لدي دو اف، يعني غتناقش. مي الا خليتيها هكا راه ديما موجبة، يعني المقام. اذا اشارة اف بريم ما ترد البال هي اذا مهما يكون هنا اكس كينتمي دي دو اف بريم اللي هو موان لانفيني، كنحيد ناقص 1 و 0، ناقص ما لا نهاية ناقص 1 0 و بليس لانفيني. قلنا ما يمكنش ندخل 0 و ناقص 1 لحقاش المقام غينعاد. اذا المقام اللي هو جذر اكس اس 2 نديرو كاع جوج نضربو في جوج، اكس اس 2 زائد اكس ديما موجب قطعا. اذا اشارة اف سكوند هي اشارة البسط ولا محكم في البسط. اذا اش غندير، هي اشارة ناقص جوج اكس اس 2 زائد جوج اكس زائد 1، وهذه غادي نخدموها بدلتا. اذا تحديد الحلول ولا تحديد جدول الاشارات، ناقص جوج إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد 1. مميز دلتا عندي المعادلة هي ناقص جوج إكس، نخدم على هادي بوزيتيف ومن بعد نضرب في ناقص إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد 1 كتساوي 0. إلا غنخدم على دلتا عندي بي أس 2 هو جوج أس 2 ناقص 4 في 1 في جوج، اللي غتعطيني هي 4 ناقص 8 هي ناقص 4. إذا دلتا هنا سالب. إذا المعادلة اللي كتبت لا تقبل حلول في A. إذا إشارته إشارة العدد ردوا البال، أنا خدام دابا غير بهاد المعادلة هادي، غندير جدول الإشارة ديالها ديال هاد المعادلة هادي لا تقبل حلول على A. إشارته إشارة العدد A اللي هو موجب هنا بليس، ولكن نردو البال شنو كتبت هنا، تحديد جدول إشارة ناقص، يعني غنضرب هادي في ناقص، عشان هادي هي الأصلي اللي كنقلب عليها.
عندكم تعملوا بناقص وتمشيو على تخدموا على هذه موجبة وتستنتجوا الاشارة ديال شي دالة اما اف بريم ولا اف سكوند. خدم على هذه تلاقيتيها بوزيتيف، ضرب في الناقص اللي هي الاصل اللي عملتي بها اللي هي محكمة لينا في اشارة اف سكوند غتولي ناقص. اذا اف سكوند سالبة. عندي المتغير هو اكس، اف سكوند هنا كندير سي دو اف. قلنا مجال تعريف الدالة هو موال لانفيني ناقص واحد صفر بليس لانفيني. الدالة ما عمرها كتنعاد، الإشارة ديال اف سكوند إشارة سالبة، ولكن قلنا بأن الدالة اف سكوند غير معرفة في ناقص واحد وناقص واحد وصفر. كما كتلاحظوا راه اف سكوند كتساوي لنا ناقص واحد على جوج اكس اس اثنان زائد جوج اكس زائد واحد على جذر اكس اس اثنان زائد اكس. هنا ما يمكنش نعوض بصفر وناقص واحد، يعني عندي المقام يعني غير معرف. ندير عاوتاني دو بار عند صفر. قلنا اشارة اف سكوند مرتبطة بهادي، دونك هنا غندير ناقص ناقص ناقص. قلنا الا كان ناقص الدالة العكس ديال اللغة العربية تقعر تقاعر، يعني ما كاينش تغير اشاره باش نقول نقط انعطاف، انما لا تقبل نقطه انعطاف. ولكن كما قلنا ردوا البال دي دو اف، قلنا دي دو اف ما كينتميش ناقص واحد وصفر، يعني ما كتهمنيش انا الاشاره هنا اصلا الداله ما غاديش تمر من هنا. دونك نمدد ندير هنا راسي لحقاش انا ما يمكن دير غير الصوره هنا ما كيهمنيش انا لحقاش اف معرفه عند ناقص واحد او صفر. سي دو اف يعني غير معرف بين ناقص واحد او صفر. اذا سالينا مع تقعر، سالينا مع نقط تقعر وتغيرات الدالة، شفنا المقاربات. كيبقى السؤال المهم هو إنشاء سي دو اف، يعني آخر سؤال إنشاء سي دو اف في معلم متعامد منظم او اي جي. يعني كما قلنا دي دو اف هو من موال لانفيني ناقص واحد اتحاد صفر واحد صفر بليس لانفيني هذا هو دي دو اف. اش كنعني بيه؟ يعني ان بين ناقص واحد و صفر هنا ما غاديش ترسم لي الدالة ما يمكنش نرسمها، يعني نتجنب هذا المجال هذا. يعني كترسم من ناقص واحد لموال لانفيني او من صفر بليس لانفيني. حسبنا النهايات عند الصفر وناقص واحد، قلنا بحال كندير الصورة اف دو صفر عطاتكم صفر، يعني كاين هاد النقطة هادي باردون، وعندي اف ديال ناقص واحد غتلقاو هي صفر. ديجا حسبناهم، يعني غيمر من هاد جوج نقط، يعني غيدوز سي دو اف من نقطتين صفر وواحد ناقص واحد صفر. عندي المقاربين المائلين إيكغيك كتساوي ناقص إكس ناقص واحد على جوج، و إيكغيك نسميو هذا إيكغيك إيكغيك دو كتساوي إكس زائد واحد على جوج. هنا يكفي أنني نوضع الصور. مثلا بغيت نرسم إيكغيك أن، إلا حسبت إلا عوضت إكس بصفر غتبقى ليا صفر، بقى ليا ناقص واحد على جوج، يعني غتجي هنا النقطة الأولى، يعني من نقطتين كمر مستقيم. هذا راه عبارة عن مستقيم معادلة مستقيم، هذا عبارة عن معادلة مستقيم. غنعوض عاوتاني بشي عدد آخر،
نعوض مثلا بواحد. لا عوضت بواحد تعطيني ناقص واحد، ناقص واحد على جوج الى واحد المقام، النتيجة تكون هي ناقص 5/2. ناقص 5/2 هي ناقص 2.5 غتجينا، يعني انطلاقا تقريبا من هاد جوج النقط غيمر ليا إيكغيك دابا انا ساليت مع إيكغيك يعني بالتعويض خد عوض إكس وتلقى إيكغيك كيما كنتو كديرو في التسعة. ولكن إلا لاحظت معايا راه هاد إيكغيك مقارب بجوار موال لانفيني، يعني أنا ميهمنيش أنا نرسم في جوار بليس انفيني، نرسم بالجهة الأخرى يعني بجوار موال لانفيني. هذا هو إيكغيك نحط عليه معادلة ديالو نسميه إيكغيك كتساوي ناقص إكس ناقص 1/2. سمي هذا إيكغيك يعني بجوار موال لانفيني، مكترسمش البليس لانفيني. دابا هذا بجوار بليس لانفيني، قلنا هذا بجوار موال لانفيني، نرسم هذا إيكغيك لون مغاير. إذا نفس الطريقة نوضع نقطتين، مثلا إلا عوضت إكس هنا بصفر، عندي صفر غيكون هي 1/2، صفر غيكون 1/2 يجيني هنا النقطة الأولى. إلا عوضت بصفر غتعطيني 1/2 النقطة الأولى، صفر إلا عوضناه 1/2 نعوض بالناقص واحد. إلا عطينا الإكس هنا ناقص واحد، ناقص واحد زائد 1/2 يعني تعطيني ناقص 1/2. إذا ناقص واحد تعطيك ناقص 1/2 تقريبا غيجيك هنا، يعني من نقطتين نفس الطريقة يمر مستقيم واحد. واخا يمر لكم من هذا المجال دابا اللي شطبت عليه، يعني ملي ما غاديش تمر منه استضعاف، ولكن انا كيهمني الرسم ديال غير المستقيم. يعني نرسم إيكغيك دو، يعني كما قلت لكم بان المستقيم كيمر من نقطتين، وعندي مستقيم هاد إيكغيك دو بجوار بليس لانفيني، يعني نرسم ان إيكغيك بهاد الجهة هادي، يعني بلا ما نمدد المستقيم لهاد الجهة ما عندي به غرض، لقاش مقارب بجوار بليس لانفيني، يعني هذا هو المقارب. إذن إيكغيك دو كتساوي إكس زائد 1/2. إذا بقى لي دابا الرسم ديال سي دو اف. إذا لا ليميت اللي حسبنا في موال لانفيني، هادشي كبغيون اف دي اكس كتساوي بليس لانفيني، يعني انني كل ما كنتجه لموال لانفيني اكس غادي كيرجع للور، الصور غادية لبليس لانفيني، يعني سي دو اف كيطلع لفوق. ولكن دابا المشكل كاين اللي يقول لك واش يمكن لي نقطع المستقيم إيكغيك ولا غنجي تحتو ولا الفوق ديالو غادي نقرب ليه من الجهة الفوق ولا الجهة لتحت. ان شاء الله غنشوفو تمارين تطبيقيه. دابا حنا غاديين غير تدريجيا، اما راه يمكن نجي سؤال اخر يقول لك حدد الوضع النسبي بين اف دي سي دو اف و إيكغيك. يكفي انك درس الاشاره واش كبر من صفر غتجيب إيكغيك لهاد الجهه تعطيك اف دي اكس كبر من او تساوي إيكغيك، يعني شكون اللي كبير هنا كما شفنا في عمومية حول الدول. اذا إيكغيك تحت يعني إيكغيك صغر، يعني سي دو اف هو اللي كبير، يعني إيكغيك غيجي لتحت، يعني غترسم سي دو اف لفوق ولا العكس صغر. المهم ان شاء الله نجيو في تمارين اخرين وغنفصلو في هادشي. دابا سي دو اف غيجي تحت إيكغيك، يعني كل ما انا غادي جيت موال لانفيني، قلنا هذا عبارة سميتو مقارب، يعني غادي كنقرب ليه تدريجيا، يعني ليسباس بيناتهم غادي كيكون يؤول صفر، يعني ما كيكونش تقاطع، يعني حاول تقرب ليه بالتطار، يعني غادي كيتقارب، يعني كل ما يعني الصورة ديال ناقص واحد تلاقيناها صفر، يعني كيمر من هاد النقطة وغادي الموال لانفيني كيقرب لهاد المستقيم إيكغيك كتساوي ناقص إكس ناقص 1/2. نفس الشيء هنا،
كل ما إيكغيك غادي لبليس لانفيني، تلاقينا لا ليميت في بليس لانفيني ديال اف دي اكس كتعطيني بليس لانفيني، يعني ان السي دي اف كل ما غادي لبليس لانفيني الصور اكس غادية بليس لانفيني، كل ما السي دي اف غادي الصور كبار، يعني الصور موجبة. يعني كل ما انا غادي لبليس لانفيني كل ما كنقرب لإيكغيك كيساوي ناقص واحد على جوج، إيكغيك كتساوي إكس زائد واحد على جوج. يعني هنا صغرت الدرجة كيبان لكم تقريبا بحال لاصقين. غنشوفو حنا في لابليكاسيون اللي واضح فيها الشكل. كما كتلاحظوا معنا في الشكل هنا اف دي اكس هي اللي مرسومة بالخضر، يعني ها هي، هذا هو السي دو اف وهذا السي دو اف. إيكغيك تساوي إكس سميناها اش هنا، إيكغيك كتساوي إكس زائد واحد على جوج هو اللي مرسوم بالزرق، و إيكغيك كتساوي ناقص إكس ناقص واحد على جوج هو اللي مرسوم بالأحمر. إلا لاحظت معايا كل ما يعني كتمر من ناقص واحد على جوج كل ما غادية لموال لانفيني كل ما سي دو اف غادي كيقرب لا المقارب لي بالأحمر، ولكن كما إلا درت تكبير الشكل غيبان لكم بأنه الفراغ راه باقي كاين، يعني ما كيكونش تطابق، يعني غادي كيقرب لي. كل ما كبرت دابا الشكل صغرت الشكل البانو راه كيبان بحال كان تطابق. نفس الشيء من زيرو لبليس انفيني مقارب، يعني كل ما صغرت الشكل راه غيبان لكم بحال لا غاديين مطابقين، ولكن كبر الشكل راه كيبان الفراغ راه كاين بيناتهم، غير كيتسمى مقارب غادي كيقرب لي. اذا هذا هو السي دو اف تقبل مقارب على الجهه اليمنى بجوار بليس انفيني اللي هو إيكغيك كتساوي إكس زائد واحد على جوج، و إيكغيك ناقص إكس ناقص واحد على جوج بجوار موال لانفيني. هذا هو تمثيل مبياني للدالة اف دي إكس اللي هي جذر إكس أس 2 زائد إكس.